حبيباتي، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبألف خير وبصحة جيدة وانتم تشاهدوا في الفيديو تاع اليوم. اليوم جبت لكم فيديو. اليوم انا راح ندير لكم فيه الوصفة خاصة بلا غريب. اليوم قاع الوقت هذا الوقت اللي رانا فيه، الوقت تاع قاع يمرضوا بلا غريب يعني كما كنت نقول حبيباتي، يعني الوصفه تاع اليوم خاصه بالاخر بلا غريب، يعني مرض لا غريب السعال، يعني والسعال سورتو السعال اللي عنده السعال الحاد، يعني تاع الحساسيه هذاك ولا تاع الربو. يعني وصفه والله العظيم الله وصفه ناجحه 100% وصادقه 100%، يعني عن تجربه. قبل ما نبدا الفيديو كما العاده نتمنى تدعموني في القناه تاعي باشتراك القناه وكومنتار وجام حبيباتي باش تشجعوني. نبداو على بركه الله بلا ما نطول عليكم في المقدمه. كما راكم تلاحظوا هنا عندي انا حبه بصله متوسطه نتاع بصله حمراء، يعني يحتاجوا البصله الحمراء يعني ماشي البصله البيضاء. كذلك عندي هنا شويه عسل حره ما كفاتنيش نزيدو هذه، وإلا ما كفاتنيش هذه الكميه اللي راها عندي هنايا نزيد من هذا العسل. هذه عسل ثاني العسل الحره. العسل هذا شنو؟ هذا حاصل حر طبيعي وهذا تاع المشرن تاع الحانوت. هنايا البصلايه نقصوها شويه البصله نقصوها شويه هكا، نقصوها لمربعات مربعات طويله ما بغيتو، المهم نقصوها شويه. هاد الوصفه انا معتمد عليها بزاف في فصل الشتاء، سورتو الكحه اللي كيما نقولوا حنا اللي تجيف. بدات نديروها دروك هكا، نديرها في هاد العسل تبات ليله كامله، واللي ما يكون مقلق ما يديرش ليله كامله تخليها على الاقل 3 سوايع ولا 4 سوايع، ومن بعد نحي تصفي هاد الجدار تاع البصله. هاد البصله هذه بصله نحيو كامل البصله وخليوه يقعد غير العسل الماء دوك البصله يطلق الماء نتاعها في العسل، يولي الجو تاع البصله مع العسل. نحي هذا تصفيه من بعد على غدوه، تصفيوه تنحيوه تصفيوه بالصفايه ويقعد غير العسل والجو تاع البصله، تخلطوه مليح ديو تاكلوا فيه. يصلح للاطفال دي صغار الكبار كل شيء، تاكلوا الصباح في اي وقت، قبل التعويفه، قبل الصباح، قبل القهوه تاع الصباح، قبل الفطور، يعني اي وقت ترشق لكم الغداء، يعني قبل العشاء، في اي وقت تكون شحنا عليكم الكحات. البصله حرقتني في عينيا بصله حراء. يعني هاد الوصفه هذه ما خاصهاش غير بالكبار، يعني حتى البزاوز الصغار، يعني الكبير للصغير، يعني وتفيد بزاف، يعني عندها فائده كبيره. كما تعرفوا البصله غير وحدها البصله عندها فائده، تزيد مع العسل الحر عندها فائده ما شاء الله. عندي شويه العسل الحره الطبيعيه ناتورال تاع الدار. عندي هنايا كد راح 2 مغرف، درت شويه جبنه 2 مغرف من كبار ولا، يعني غادي نحط عليهم هذه هنايا هاد البصله هكا ونخلطوها شويه. ولا شفتوه يخصني نزيد من هذيك البوكات الصغيره هذيك تاع المشرن تاع السوق تاع شيتها على الطار على الشاب. هنا يخصني شويه باش ما تجينيش واللي ما عندوش العسل الحر صدقوني والله يدير غير العسل نتاع الدار، تكون عندنا العسل عندهم طايبه بالاعشاب. والله كاش نهار ندير لكم فيديو على العسل تاع الاعشاب اللي حنا نديروه، حنا نطيبوا العسل في الدار نديروها بالزعتر وفليو ولا هذه الباركله اكيل الجبل، تجي شابه وتجي روعه وتجي صحيه وتجي مليحه. كاش نهار ندير لكم الفيديو تاع العسل
باش تولوا في الدار كي ما تكونش عندكم هذه نتاع العسل النحل نجموا ديروا بها معليش. يعني والعسل اللي تنباع يعني خدامه حتى هي ولا نو؟ واه اللي ما عندهاش معليش يدير حتى هذه حتى هذه، بصح هي من الاحسن والعسل يعني اللي نتاع عندها الحر، فائده كبيره على العسل العسل الحر. الحر. واللي ما عندوش العسل الحر نجم انا كيما نظن مازال ما جربتهاش بصح نظن تخدم حتى العسل الرب، عسل تاع التمر، خاطر هي مليحه الحساسيه ومليحه. اللي ما عندوش يدير العسل تاع التمر ويدير فيها شويه نتاع البصله ويخليها تسهر وياكل، خاطر كلشي مفيد، البصل مفيد والعسل تاع التمر مفيد، فيه دواء كبير العسل تاع التمر حتى هو ثاني مليح للحساسيه ومليح للكحه ومليح لكلشي. نتوما راكم تشوفوا دوك تبان لكم هنايا بلي راه ناقصه العسل، هي حقيقه تاني خصها شويه تاع العسل، يعني نزيد له شويه المغرف ولا هذا العسل هنا اصلا راه جامد. من بعد دوك هذه البصل هذا يطلق الماء نتاعو والله يولي كيما واحد الجو، يولي ما تامنش باللي العسل داب ولا تجانس مع البصل واللي كي واحد الجو. يعني كنخلطوا هذا البصل مع العسل، يعني نخلوها ليله كامله بايا تبات، نغطيوها بشي حاجه تاع بلاستيك ونخليوها ليله كامله تبات، وعلى غدا الصباح كما ذكرت ماما نحيو نعزلوا البصله ونخليوه يقعد غير الماء تاع البصله والعسل يعني وتقعدوا تاكلوا منه. اللي عنده العسل بزاف، انا ما باكلتيش العسل بزاف، هذه شويه مخليتها للضروره نسحقها الضروره البنيه الصغيره عندي فيها الكحه وكل شيء عندي فيها. كما كنت نقول حبيباتي درك وصلنا لنهايه الفيديو، نتمنى الفيديو يكون نال اعجابكم ونكون في حسن الظن ان شاء الله وما نكونش خيبت الامل تاعكم، وما نكونش ما نكونش طولت عليكم يعني نكون خففت عليكم. درك يعني كما العاده نتمنى تدعموني في القناه تاعي باشتراك القناه وكومونتير وجام حبيباتي باش تشجعوني، وما عليا درك نقول لكم الا دمتم في رعايه الله وحفظه. مع السلامه حبيباتي، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. So